السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ كلشي مزيان؟ نتمنى كلشي يكون بخير. اليوم جيتكم بالجديد، وصلتنا سلعه جديدة من تيمو كالعاده. هذه هي الثانية في هذا الشهر هذا وما تعطاش بزاف، بقات شي 10 ايام، 11 يوم تقريبا كاع. ها هي فيها كنت commandé ت شي جيليات من واحد الصديق، واحد الصديق ديالي. ها هي غنحلو باش ما نضربوش، نحلو بشوية باش ما نقيسوش سميتو produit. ها هما الشيليات، الاول والثاني. هذا ما فيهش ريحه، déjà ثقيل، ما فيهش ريحه. هذا نحلو نشوفو، بسم الله، واش كاينه شي qualité. اول مرة غادي ن commander حوايج من عندهم صراحه، التجربة كي غادي تكون. لا، هذا la taille double XL ديالي هذا. شوف، تيبان الجودة مقارنة بالثمن، وسخون، تيبان سخون، سخون. اذا قربتو شفتو سميتو سخون، مبطن من داخل. وهذا la taille اللي منه la taille XL، ها هو حتى هو زوين. واحد ليا واحد الصديق ديالي تقامو، كانوا promotion، تقامو بثمن مزيان 150 درهم، وهذا ما تلقاش في المغرب هذا الثمن هذا bien sûr بطبيعة الحال. المهم هذا باشات زوينين وما تعطلوش بزاف، حتى ال qualité كتبان لي مزيان، يعني يستاهلوا اكثر من 150 درهم. 150 درهم باش لقيتهم داكشي باش عطاني الفرصة وخديتهم بهذا الثمن هذا. شكرا الاصدقاء، اللي بغى يتقدى شي حاجة راه نخليكم الرابط لتحت، دخلوا منه راه كاين تخفيض. الا دخلتي بال lien ديالي راه غادي يكون عندك تخفيض ديال 30%.